تجمع عشرات الأشخاص في ساحة المجاهدين بخريبكة عشية يوم الاثنين 9 أكتوبر تلبية لدعوة الجبهة المغربية لدعم فلسطين وضد التطبيع في وقفة تضامنية مع الشعب الفلسطيني ومؤازرة لأبناء غزة. ورفع المشاركون الأعلام الفلسطينية واليافطات الداعمة للشعب الفلسطيني والمنددة بالاعتداءات الإسرائيلية الممارسة بحق الشعب الفلسطيني. وعبر المتظاهرون عن إدانتهم الشديدة للعدوان الإسرائيلي وأعلنوا تضامنهم الكامل واللامشروط مع الشعب الفلسطيني حاملين لافتات تدعو إلى التضامن مع غزة الجريحة مرددين شعارات حماسية تدعو إلى مؤازرة أطفال وشيوخ ونساء فلسطين ضد الغزو الهمجي في الأراضي المحتلة. لك الله يا غزة الأبية سيبقى رجالك أقوياء مثلك لسان حالهم يقول سنعيش صقورا طائرين على أرض فلسطين وسنموت أسودا شامخين مدافعين عنك يا غزة الحبيبة.